جبت. والله الشيخ يا خويا. ها البركة كاع فينا ما هو. عبر عبر عبر. الحمد لله جبنا الباك، فرحنا الوالدين ونشكروا الاساتذة اللي وقفوا معنا والاصدقاء ولا المؤسسة اللي وقفت معنا، واللي ما جابوش ان شاء الله العام الجاي والصحة والعافية. والشكر الكبير ربي سبحانه. سبحانه. الحمد لله الحمد لله يا خويا، وش نقول لك، تكلنا على ربي وعيينا وربي قدر تعبنا والحمد لله يا رب. ان شاء الله العقوبة la licence ال master والعقوبة تاع العام الجاي ان شاء الله. العقوبة نتاع العام الجاي، اللي ما جابوش نقولوا له ربي معاك ان شاء الله. ان شاء الله.